اطلع اجري بسرعة يا اخويا، بيطلعوا يجروا ورانا عاوزين يذبحونا. سمعته بيقول يلا نروح نذبح الخرفان الجداد عشان ناكل اللحمة بتاعتهم ونشوف طعمها حلو ولا لا. بسرعة اطلع اجري، بس اوعى تكبطني او تكعبني. يلا، انا مش عارف هنروح فين، بس هنطلع نجري كده لحد ما نلاقي مكان نستخبى فيه. يا رب ما يلحقنا ابو سكينة، ده انا شفت السكينة كبيرة قوي قوي معاه، خفت خالص خالص. قعدت اقول للحيوانات اهربوا اهربوا اهربوا، يا ابو سكينة جاي ورانا. يلا بسرعة بسرعة، اسرع، يلا قربنا نمشي من المكان ده ونروح مكان تاني ما فيهوش حد ياكلنا ولا يموتنا. هو ايه هم عاوزين مننا؟ ايه؟ بسرعة بسرعة، يلا بسرعة. مش قادر مش قادر، نفسي اتقطع من كتر الجري. نفسي اتقطع. انت بتجري ليه يا خرتيت؟ هو انت كمان هياكلوك؟ ده انت طعمك وحش ومش بتتاكل. هما بيجروا ورا الخلفان بس، لكن انت بتجري كده ليه؟ ما تخافش، محدش هيذبحك عشان انت ما ينفعش ان انت تتاكل اصلا. اهدى كده يا خرتيت، اهدى. وانت كمان يا ابو زلومة بتطلع تجري ليه؟ ما تخافش يا ابو زلومة، مش هياكلوك، هم عاوزين الخرفان بس. شايف انا واقف ازاي ومش خايف؟ عشان هم مش هياكلوك انت، ولا هياكلوني انا، ولا هياكلوا حد. دول بيجروا ورا الخرفان بس والمعزة، لكن انت يا ابو زلومة مش هياكلوك. اهدى بالراحة، ما تطلعش تجري. ما تعرفيش يا أختي، هي الحيوانات كلها بتجري كده ليه؟ وفي انقلاب جامد أوي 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 في الغابة، مش عارفة فيه ايه. أنا جيت وقفت هنا على جنب، خفت لو هما بيجروا يكعبلوني. ما تعرفيش فيه ايه؟ والله اللي أعرفه إن هما بيقولوا عايزين يذبحوا الخرفان الجديدة، فكل الحيوانات خافت وطلعت تجري لحسن يجري وراهم الصياد ويصطادهم. هو ده اللي أعرفه، لكن هما عاوزين ياخدوا الخرفان بس يذبحوها، لكن احنا لأ. ما تخافيش يا أختي، هما بيجروا ورا الخرفان عشان بيقولوا طعمها حلو قوي وعاوزين ياكلوها، لكن احنا في امان. اوعي تخافي يا أختي. لو عجبكم الفيديو يا حلوين ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس. بحبكم.